بعد سنة يجينا رسولين إيرتي كمون وغرسيس شرط كمون رمضي صلوات ربي وسلامه عليه. بعد سنة ونوصياك الأمساك مني إرلي قباني كانوا نبين وركا كيسجنو وصيان خرا تنوي وليد عمني إخلاص أكي ربنا سبحانه وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين خلايق تيوان إبين مري أقسير ربي قديع عابد حال سير ربي سبحانه وتعالى قل كل يفتع عبادة ربنا كسوي دوما إخلاص نمديني وانا رمارا كنبي ربي قديا لنا عليه الصلاة والسلام وامر نم مسلمة كم وقني عبادة إني إخلاص نمديني ستجد وانا رافلا أكنتم صحيحين كلا ما وان كجر حديث أبو هريرة نبي ربي قديا واي ربي وانر نبي حديث القدس من بيغني عملني المان آدم أجج افتك يسي ربي صوم لي صومك يا ربي سبحانه وتعالى قربتك يلا نجازيا في رواية مسلمين لك ربي وانر إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به يدع شهوته وطعامه من أجلي قربتكية عبادان تفتي ونكمو كأن خبت كيسا صوم لي ربي صومكية قربتكية نجازياك سواء كان رجلا أو امرأة فقتانا إيرتانا يدع شهوته وطعامه في إيساتي سقلين لبردين سقلين سالين من أجل درادتي يالي دوما صومي وان ريان قد نستيني لأنكن رقباني ريان قد نستينتو من جهة العمل قرع عملات ريان قد نستينتو إلا من جهة القول قردوا بيت أمور ريان قد سينتيت علمدين ما الناس صومي سرتي قربي تاف ربي لما يدوتي نم مسلمة كموان رفلا أغني تددار كأنما اللي وقتا إن صوم قب صوم إسا كامل تجون ثواب صوم إسا كامل تجون ذكر ربي قدياتي أخريسا قرآن كأخرياني صلاة تددار سنة صلاة الضحى صلاة دم سافري يسنة راتبة تموة صلاة فانديم يفركعا فجر كي درا لمان أجي تددار سنة واجبا لا أجي تددار نمر رفلا